مرحبا بكم من جديد معنا في le Mag du Week-end باش تعرفوا على ماركة جديده، وال marque، la marque نتاعنا اليوم اسمها ماكراما. IFM l'atelier. ماكراما مع رحمه جديدي. عسلامة رحمه. عسلامة خولة. مرحبا بيك. يعيشك. رحمه، فرحتنا انت في الاستوديو اليوم، فرحت امنا بن جمعه برشا. ربي يهديك يا خولة، والله بالحق اللي قلت اليوم باش نجي مني باش نشري حتى شيء، يا اخي en fait c'est l'univers اللي نحبه انا. Exactement، حتى غوسي زاد لقات اللي حكينا عليه قبيلة justement. سي قسمنا كل واحد شنو باش يشري. Vraiment، donc ماكراما برشا crochet on va dire. Macramé plutôt. Macramé. C'est une technique تتخدم juste باليد كهو، من غير aiguille، من غير حتى. Voilà، donc تحكينا على التكنيك هذايا بعد شويه، juste نتعرفوا عليك شوية رحمه، باش نفهموا ال domaine وال passion تاعك والغرام تاعك وكيفاش جاتك surtout l'idée انك tu lances le projet نتاعك. D'accord. En fait, l'idée ما كانتش programmée بكل. انا à la base معناها je suis architecte d'intérieur. قريت 5 سنين في l'école l'ESSTED. ومن بعد خدمت 5 سنين، و le jour اللي خرجت وقلت ça y est باش نحل une boîte وحدي والكل، bon، j'ai tombé enceinte. En fait, deux fois. و les deux sont des grossesses à risque. Donc, رسات لي قاعدة في الدار، لا نجم لا نتحرك لا حتى شيء. D'accord. Bon، بطول المدة والكل 5 سنين. En fait، انا finalement بديت confinement من 2015. D'accord. معناها قعدت في الدار pendant 5 ans حتى لتوا. من بعد طويت عليا المدة الحق، وولات لي pression و stress، ومعناها انا j'ai décidé باش je m'occupe معناها بصغاري. لقيت روحي معناها finalement قاعد نعدي لهم في stress نتاعي وفي الكل، donc قلت situation هذه ما نجمش نكمل فيها، لازمني نلقى حل، هي باش تطويل الحكايه، donc لازمني نلقى حل، sinon معناها زايده. قعدت هكا نرجع شوية les passions نتاعي نتاع قبل. انا من معناها مغرومه tout ce qui est crochet، فازيت هكا نعملهم حتى وانا jeune، نعمل حاجات بيديا والكل. Très bien. من بعد قعدت هكا ديما نلوج هكا sur internet، فماش حاجة qui va m'inspirer باش نمشي في un domaine bien précis. Finalement لقيت حاجات ما عرفتش شنو هي التكنيك ساعة من الاول، اللي هي المكرامي. قعدت هكا نعمل في des recherches وحدي والكل، لقيت معناها que ça existait depuis longtemps chez les Arabes والكل، ومعناها واحنا presque ما نعرفوهاش الحكايه، فهمت؟ قلت احنا اولى بها، خاطر توا هي elle est plus répandue في l'Europe، فهمت؟ Donc صحيح، c'est vrai، donc alors que هي حاجة قلت لي حاجة نتاعنا من قبل، من 13 siècle. اي، très bien، d'accord. Donc هذا بلاش ابره، يعني c'est crochet من غير ابره. Ce sont des nœuds. Des nœuds يتعملوا. Voilà، différents nœuds يتعملوا باليد هكا، ni aiguille ni حتى شيء، فهمت؟ D'accord. و 100% handmade، معناها ما تنجمش تكون مخدومة avec une machine. توا le tricot والكل تنجم une machine تعوض الانسان، في ال macramé impossible تنجم معناها une machine تعوض. وتبارك الله تلمو الخدمة نظيفة وفينو، اللي انا في بالي ماكينة ولا، تبارك الله هذا كله هو. 100% fait main، fait main، bravo. كمل انت، شنو في بالك؟ خلينا نشكي بيك. في بالي bonnet خزيتو هكا. هذاك c'est un cache-pot. Donc هذايا cache-pot اللي عندهم des pots برشا كيما امنه، donc magnifique، محلي. Donc voilà، فيهم نعرفش تسميو، bon حاصل المكرامي هذايا. La technique هي عقد des nœuds هكا. Voilà، une succession de nœuds اللي تعطيك من بعد la forme اللي انت تحب عليها. معناها فما des nœuds simples وفما des nœuds معناها composés. هكا هذا يتسمى composé ولا simple؟ هذاك هذوكم nœuds، نلقاو le nœud plat، le nœud baguette و le nœud d'alouette. باهي، donc فما حتى في les nœuds فما. Bien sûr، فما plusieurs، ouais. نقعدوا في les pots هذايا زاد اللي Ce sont des porte-plantes، كيف كيف، معناها تتعلق، الاخرى posée وهذيك معناها. Voilà، هذا اللي يحطوا les pots وتتعلق، اللي عنده espace هكا. C'est très tendance توا هذا. C'est très tendance، عيني هشه على الاخر. قريتها امنا، تعرفها كي تبدا تحط على des بعد تسكت وتقعد لك تخاف. بعينيها تبدا تقول لي. خلي هذاك، هذاك c'est bon. نكملوا، donc فما الوان bien sûr، كل واحد. فما زاد la différence زاد في نلقاوها في الخيط، فما نخدم على القطن وفما synthétique، فما فما اللي بدا فيه اللقه، هذاك شنو؟ synthétique. synthétique، وهذا كي هذاك c'est du coton. c'est du coton، donc هذوما c'est une corde coton torsadée، هذيك اللي تتحل ومن بعد نجم انا je la traite، نمشطها. محلاها محلاها vraiment، فما محلاها خدمتك، فما recherche. donc هذوما c'est يتعلقوا pour décorer. décoration murale. décoration murale زاد، هذوما اللي تحبهم امنا apparemment. donc فما برشا الوان، فما هذه في البيج، فما هذه في c'est du coton. du شنو تسمى هذا؟ هو مش على اللون هذا rouge brique. rouge brique. شنو اخر عندنا؟ حبيت نقعد فرد univers. فما اللي من غاديك زاد. فما الكبار، très joli. نعرفش كان باش نجم نوصل لكم الصوره، bien sûr تدخلوا على ال page نتاعنا راديو IFM و IFM TV. ياسر محلاها. لازم تقف باش تشوفها معلقه. لا، donc هذايا تتعلق هكا. فيها avec des pompons و des معناها des perles وكل. وين تتعلق هذا مثلا؟ وين نحطها؟ في الصالون. هي c'est une commande d'une cliente باش تحطها فوق tête de lit نتاعها. voilà، انا بدي هذاك الشيء في مخي، في بيت نوم. محلاها، فيها هكا نعرفش كيفاش les pompons. les pompons دايرين هكا comme des كيفاش Comme des pompons. Voilà, des formes demi-cercle arrondies. Bien sûr تدخلوا باش تنجموا تتبعونا بالكدا على الفيديو. هذايا زاد كيف كيف، اصغر، محلاها زاد. اصغر. اصغر. فما les coussins. اي، فما les coussins. محلاها زاد هذه، هكا juste شوية برك ال base. خدمت معناها deux types de coussins en fait، سيد باعوا لي وكل، donc لقيت كان هذيك عندي تو pour le moment. هذيك juste un petit motif يجي في وسط ال coussin، و déjà فما normalement وراها واحده، عندي تصويره، normalement وراها واحدة rectangulaire الكلها كامله، معناها يجي يجيو زوز يعني. زوز مع بعض. واحدة كلها مكرمي. واحدة كلها مكرمي، وهذيك juste في الوسط bande في الوسط. محلي. donc تعمل الوان، انا في بالي كان في ال beige وال blanc. والله هو راهو المشكل توا في تونس انك ما تلقاش les couleurs الكل. معناها انا dès que نلقى حاجة هكا اللي تعجبني، ساعات نشري خيط وما نعرفش روحي شنو باش نخدم به. اما ومن بعد تجيني l'inspiration اني باش نخدم به حاجة اخرى. به، شنو اخر عندنا؟ فما les accessoires زاد. هذوما شنو؟ هذا لي بيت بيت بنوته. دورها. هكا، voilà. لا، خاطر مقلوبة ال fleur من قدام، voilà. لا، هاي la fleur. donc هذيك زاد معاها واحدة اخرى normalement ما بعت لي، donc قعدت لي juste هذيك. c'est un cerceau اللي انا نشري ساعات نخدم به ال dream catcher، نخدم هكاك des décorations تاع chambre في برشا حاجات. شنو اخر؟ شنو عندنا؟ هذه شناهي؟ هذيك chemin de table. chemin de table يجي في الوسط. هاو هكا. les nœuds شنو هذوما؟ différents nœuds، فما عندنا nœud baguette، nœud plat، معناها juste هي voilà ال nœud تنجم تخدم بها plusieurs formes، معناها فهمت، ماكش obligé nœud باش تقعد تخدم به une série، معناها انت كيفاش ال disposition نتاعو، كيفاش تحب تمشي. امنه بالجمع، شنو عندك غادي؟ انا عندي مرايه. محلاها، vraiment magnifique، المراية البيضاء ياسر حلوه، محلاها. فما اختها. en laine. وري هنا، donc الكاميرا اللي هوني قدامك، voilà هكا، هاي هوني، voilà. donc زوز مرايات. هذه تهبل، زوز يهبلوا. والاخرى en raphia. هذه اي، هذه bon فرفشتها الثانيه، تونيك والثانية هاك. فما اختها زاده غاديك تنجم تجي comme plateau اللي هي en jute. اي. هذه معناها استنى نحي منها خاطر عندنا des boucles d'oreilles aussi. استنى، مازلنا يا جماعه. هاي محليها زاد المراية هذايا. c'est le même modèle mais c'est juste que الخيط قاعد يتبدل، معناها هذاك jute والاخرى raphia وهذاك c'est la laine. c'est très joli بالحق، وخدمه فينو نظيفه، خدمة ريت هاي spécialiste. على الاخر، باكي نشوف في ال finition franchement، خاطر كل شيء باليد معناتها. خلينا مادامك عندك ال sac، خلينا نحكيو عليه، le sac. vraiment. magnifique. En coton blanc. تقتل. ياسر محليها وال dimension نتاعها ياسر معناتها bien étudiée. هي بيضا، ما كنتش قاعدين تشوفوا في les motifs كيما احنا قاعدين نشوفوا فيهم في l'écran. فما les pompons هكا. وحتى les motifs مش ظاهرين، donc يمشيو هكا هذاك كيفاش زيكزاك ولا درا كيفاش. En très voilà، en losange plutôt، losange. ياسر محليهم، فما هكا le détail نتاع الخيط argenté زاده. اي. ياسر مزيان هذايا، هكا يحيي شوية خاطر le blanc الكل، surtout في معناتها في هكا pochette accessoire ياسر مزيان. مفخم. وهذا زاده ياسر محلاه. اي، c'est joli. هكا. C'est du هذاك rosé. c'est un fil synthétique ويتحل زاده كيف ما ال coton. ياسر مزيان franchement. Très joli. بالحق ياسر محلاها، sac امنه. Sac امنه. Ça y est امنه. Ça y est، sac. محلاه. ياسر محلاه franchement، كل شيء معناتها ريت احنا يمكن في الميكرو aussi. في احنا قدامنا les articles، معناتها كانه l'article ما تمسش باليد. اي. C'est très bien. Alors que c'est fait main. وال symétrie، من بكري نثبت في ال symétrie، تبارك الله عليك، معناتها بالميلي كل شيء symétrique بالكدا، les motifs محلي. En plus انا peut-être تحط في pochette في en cuir ولا حاجة ولا معناتها ولا توصل ترميها ميانه. نتاعي نتاع l'architecture d'intérieur خليت عيني ديما تشوف هكا وين les défauts، donc ديما j'essaie اني نخلي الحاجه. معنا la ceinture. مازلنا juste نكملوا les accessoires، donc juste فاصل ونرجعوا نحكيو على ماك راما. ماكراما. ماكراما، ماكراما، la marque اسمها ماكراما. تدخلوا على ال page، تبعونا bien sûr sur radio IFM، IFM TV. مازلنا معاكم، فاصل نرجعوا لكم. وهكذا. Mag du Weekend، نحكيو على la marque ماكراما، البنات شيخين. Donc كنا نحكيو على des suspensions، des décos بال macramé. قعدنا كنا نحكيو معك انت روسي على les sacs. Les sacs، وعندنا les توا عندنا les ceintures. محليها ال ceinture هذايا مع une robe هكا صيفي ياسر محليها، تبدا robe fluide في ال mousseline، le style bohème chic هو en fait هذاك، ياسر محليها، ولا حتى avec un jean زاده ياسر مزيانه franchement، محليها ولا finition وال bouclier ياسر مزيان ماشي مع le style. فما هذا زاد عجبني. هاي cintre personnalisé. محلاه. هذا style ك انت. اي voilà، d'ailleurs في ال off قعدنا نحكيو على برشا حاجات. محلاه برشا ال cintre، ياسر مزيان، حتى هكا pour petite fille ولا معناتها style ياسر مزيان، و l'idée محلاها. حاجة عروسه انا. حتى عروسه. هذايا تحط فيه حاجة اللي مش ما تتهلكش، تبدا قماش يبدا ياسر fino. Oui، ياسر مزيان. فما ال sac ال gris. اي، فما ال sac ال gris زاده هكا. محلاه. مزيان زاده، ياسر محلاه، وال détail نتاع اي ال métal مزيان، مكرامي زاده، وال métal حلو en doré mat هكا، مش mat، en doré طافي شويه، اي la couleur ياسر محلاها. وفما هذا اللي هو ال dream catcher، ياسر مزيان. Donc حتى انت عندك الكبير dream catcher، انت ذيك مكتوب فيه نادرة. نادرة. Donc نجموا تعملوا personnalisé، كل واحد يكتب اسمه ولا اسم الصغير اللي باش يهديهولو. هذا زاد محلاه vraiment برشا برشا، محلاها الخدمه، على خاطر bon انت ما نفرقوش في les nœuds احنا، اما نحسوا اللي فما برشا des nœuds، voilà. و les pompons في les pages توا، tout ce qui est art déco كلهم هكا à l'étranger. Les salons و les séjours وكل، c'est très tendance ال macramé على الاخر. يجيو حتى في les jardins ولا في les balcons زاد، يعني كنت عامله décoration هكا كامله، تنجم يجي زاد هكا ولا رحمه. Bien sûr، معناها l'extérieur. L'extérieur ولا يمشي في الزوز. عندك حاجة زاد غادي؟ هذيك l'arc-en-ciel اللي تولي. اي. Un arc-en-ciel تاع بنوته. Chambre d'une petite fille. En rose. En rose. Les tons de tons du rose ou doré. Donc ويجا خلينا نتعداو مازال عندنا هذايا ال pot، donc. اي، هذاك. Cache-pot. Cache-pot، voilà. عرفت شكون باش يركز عليه الاول، عرفتك. تتعاركوا عليه قاعدين. نغزروا لبعضنا وضحكنا. قاعدين يتعاركوا على ال cache-pot هذايا البنات. en fait معناها هذاك شريته juste، انا عملت la décoration en fil de coton. باهي، خلينا نتعدوا les accessoires البنات. alors donc برشا des boucles d'oreilles اللي هكا. مخدومين، معناها juste ناخذ اللي تتحط في الوذن وين انا نخدم la forme، والا نشري déjà كيما هذوكم les créoles وين je les rhabille. donc فما هذوما les créoles ودايرين. نخدمهم بالخيط. بالخيط، محليهم. هذا en vert، فما الروج، لا هذايا الروج، وفما doré، donc فما الالوان الكل. en fait تخدم الالوان الكل، وفما هذوما اللي بداو طويل هكا ماشيين. هذيك تبدا كلها مخدومة معناها. في الالوان الكل زاد كيف كيف. bien sûr، ساعات نخدم rouge brillant personnalisé. هذايا كي tresse كاني ظفره هكا كاني صفيره، c'est le chic، le bohème، style bohème، bohème chic. كلهم en fait هذوما الكل يمشيو style bohème chic. هذا des porte-clés. porte-clés زاده pour offrir زاده، محلاها هكا. فما plusieurs modèles، هذوما les porte-clés برشا برشا انواع، وفما les bracelets هكا لي. هذوكم des bracelets زاد كيف كيف، نمشي نختار الساعة شنو هو le motif اللي نحبه هكا في الوسط يكون fin وكل، ومن بعد انا نخدم en macramé ال bracelet. ال bracelet. وفما هذوما les sous-verres. sous-verres sous-tasses، محلاهم زاد، très joli. في محلاهم coiffeuse ولا حاجه. اي، نجم تحط فوقهم، عرفت، ال vide-poche. voilà. donc تنجم تحطوا وين تحب en fait، في بيت نوم، في صاله، وين تحب. sur une petite table زاده تنجم تكون. امنه. Désolée، c'était joli. En fait l'univers هذا محلاه على خاطر تخدم ب des matières naturelles، معناها توا الناس الكل ترجع هكا، وحاجه هكا تشبه لتونس، وديما c'est frais، يعطي روح للدار، روح هكا كيفاش fraîche. cosy. cosy، exactement. voilà، c'est الكلمه، cosy. تنجم تخدم بها كل شيء، معناها que ce soit des accessoires، déco، la déco، des bijoux، معناها كل شيء. انا نقلق من حاجة نمشي ندور لحاجه. شنو الحاجة اللي تحب تعملها تو، ناوية هكا؟ plus tard. جديده، اي، plus tard. والله. فاش تحب تخمم، شنو تزيد؟ في l'habillement peut-être، je me dirige هكا شويه. خممت كيما كنت قلت لها déjà، انا نخمم مثلا des petites tuniques avec un petit motif وكل، تبدا هي حايك وهكا motif en coton، en macramé. اه c'est vrai، توا surtout avec les tendances اللي خارجين توا، je pense c'est le moment. oui، bravo en tout cas رحمه. ونعاود نقول كي تقولوا، كي تسمعونا نقولوا محلاها محلاها، c'est que بالحق محلاها. de toute façon انا كي تبدا ماركة ما نجيب كل الحاجات اللي يعجبوني ونبدا نحب. ولات يعجبونا احنا. لا، توا وليت نختار، نقول هذايا الامنه، هذايا السيرين، هذايا لجماعة نهار الاحد. en fait كل مرة لا، والحق ساعات معناها الخدمة متقونه برشا. الحاجة اللي فيها مش juste خدمة ب les matières اللي محلاهم، الخدمة كلها متقونه و fine. fine ولا. اللي معناها مش ساهل باش هكا حاجة artisanale تجيك aussi fine ومتقونه هكا. ميرسي. برافو رحمه، نورتنا، merci beaucoup اللي جيت بحذنا. merci beaucoup à vous على l'opportunité هذيا باش نتعرفوا، merci beaucoup. يعيشك. donc active على ال page نتاعك؟ oui. فيسبوك، انستغرام. فيسبوك macramé by رحمه، وعندي انستغرام macramé. donc mac وحده، MAC راما. لاصقه بعضها هي en fait. en fait لاصقه، MACRA. لاصقين، donc راما c'est رحمه. voilà، justement انا هذاك شنو عملت، كيما نقولوا احنا fusion ما بين ماكرامي ورحمه. ورحمه. donc pour le moment pas de showroom؟ لا، توا pour le moment نخدم في داري. خير، ارتاح. voilà، et je livre معناها avec un livreur ولا par poste، ولا ساعات يجيوني les clientes غاديكا معناها في بومهل. ونلقاوك في quelques expositions؟ ان شاء الله والله. ولا مازلت؟ ليس، انا déjà شاركت presque في bon 4 petites expositions. donc بديت بشوية بشويه. اي، عملت مع جمعه جايه، bon جمعه جاية عندي le 3 افريل في galerie. D'accord, donc تلقاو les informations. Galerie. تلقاو les informations الكل على ال page. Donc بديت، يعني بديت تشارك، bon, vu le confinement وال couvre-feu والكل، ما عادش bien sûr. عندي عام انا presque ما شاركتش. Voilà، ما عادش فما beaucoup d'événements. توا الدنيا بدات هكا ترجع بشوية بشويه. ان شاء الله ربي يحفظ الناس الكل، ان شاء الله نرجعوا دنيتنا كيما قبل و les expos كيما قبل. En tout cas محليها خدمتك رحمه، vraiment يعطيك الصحه. مرحبا بك à tout moment. و les marques اللي يسمعوا فينا، les jeunes créateurs، artisans، stylistes، كان تحبوا تجيو زاد انتم بحذنا، مرحبا بكم. N'hésitez pas juste تبعثوا لي la page نتاعكم sur Instagram. مرحبا بالناس الكل. ميرسي امنا بالجمعه. Merci à toi خوله، محلاها. حضرت ال portefeuille نتاعك؟ يلا نمشيو نتعديو. يلزم نهار نصوروها l'après، كل واحدة فينا مخرجه شيء. اي، c'est vrai، يلزمنا نصوروا l'après بالحق. خذها. Merci روسي. ميرسي، يعطيك الصحة. نتقابلوا ال week-end الجاي. Merci à toute l'équipe، merci باجوجا، ميرسي ايمان، ميرسي كنزه، ميرسي خلود. نخليكم مع Star Time مع اميمة العياري، واحنا نتقابلوا غدوه à partir من 10 نتاع الصباح avec l'équipe نتاع نهار الاحد. شهية طيبة الناس الكل و bye bye.